Delta G يساوي delta H ناقص T delta S. هاي delta S هاي منين اجيبها؟ تسأل. يما شوف بنيتي تقرا، ها بنيتي، محتاجه شيء حياتي؟ هلو بابا، شلونك؟ اي بابا، بس 25، ابدا اشتري شال جديد. اذا اي حياتي، تدللين، بس 25 بابا؟ اي بابا. خاف محتاج اكثر بعد حياتي. لا، لا. يا روح بابا انت. تسلم حبيبي. يما فديتك، هذني 50. لا بابا، بس هاك. 25. لا بابا، تدلل، محتاجه شيء بعد؟ هاي بوسة. شكو؟ ها بابا، اشترتي؟ بابا، صديقاتي كلهم اشتروا موبايل جديد، بس انا ظليت على موبايل القديم. انا غار من عندهم. تغارين من عندهم بابا؟ لا حياتي، لا تضوجين، تأمرين امر، كانك على تليفون، انا البارحة اشتريت تليفون Galaxy 7 وهذا لك هديه حياتي. شكرا بابا. اروح اضغطيني. شكرا. هسه انا اشرب قهوة وهذا حمودي ابن الكلب، قلت له اغسل الشجر ما يغسله، هو صوج بابا وابوه ما رباه عدل، هو الابو ما مربى. السلام عليكم. هلا بابا. شلونك بابا؟ عيون بابا. ان شاء الله مرتاح. والله بابا، انا من شفتك ارتاحيت. بابا، اريد فد شيء من عندك. عيوني، قولي. بس كلي. انا خجلانه شوي. لا بابا، قولي، انا اكو لابتوب جديد نازل بالسوق، اريد من عندك. لابتوب؟ اي بابا. عيوني، تدلين، نروح وباكر يمك هو. تسلم بابا. تبي افضل نوعية؟ اي بابا. يلا هو هذا بابا. النوعية شو اسمه قلت لك عليه. بس شلون اطب لابويا حاكي؟ هو انا كلهن رايدهن 10,000، بس هو هسه يسويهن علي مليون الف، مو منطيني 10,000، شلون؟ خله شفته، الله كريم. شلونك ابوي؟ هلا ابن المخترع، شلون مفزز شبيه؟ والله. هلا بالكاسر ظهري بالدين. لا هاي اهل المحلات شلعوا قلبي، يوميا ياخذون مني فلوس، ادري انت شنو مشكلتك وياه؟ ابويا، يعني شو اسوي اذا انت ما تعطيني فلوس؟ يعني ما اعطيك، اي ما اعطيك، انت والله مو على راسي. حبيتك برص او حبك شاكوش ابو راسي. احبك والله ابويا. انت واخر تحبني، شنو تريد؟ من الاخر فضنا، شو تريد؟ ليه تدور؟ ابويا شوف، اني جايك اليوم بشغله. اختصر من الاخر، شو تريد؟ شوف ابويا. شو تريد؟ فيها مشكلة الحاسبة؟ لا، حل مشاكلك، انت عارف مشاكل الحاسبة، هاي الحاسبة. شو تريد؟ ابويا. شو تريد؟ اني اريد بس 10,000. شو تسوي بيها؟ تقضي حجك، قوم ابن المسلح، قوم قوم.